مرتبين ان احنا نشوف ونستقبل ضيافنا، بس طبعا لو انت حابة تبتدي انت شخصيا ونسمع منك حاجة يا شمس اتفضلي. حاضر. قبل ما ابتدي برضو، يعني انا النهارده هنعمل زي ما بيقولوا كده طفيره حلوه من تعليم ابويا ابراهيم رجب. اول حاجه ابويا علمني البيانو وانا عندي 4 سنين، وبعد كده علمني العود وانا عندي 13 سنه، وقبل ما يعلمني اعزف علمني ازاي امسك العود وعلمني ازاي اظبط العود. فعشان اظبط العود لازم كل وترين يبقوا زي بعض بالظبط. وأحب أغني له أغنية، أنا بالنسبة لي دي بتعبر عن حياة والدي وحياة والد سامية حبيبي الأستاذ الشاعر الجميل صلاح جاهين. الأغنية دي لروحهم هما الاثنين، ابن الحلال المصطفى، دي ليك يا بابا. ابن الحلال المصطفى قلبه الحنين يدفي، ابن الحلال المصطفى قلبه الحنين يكفي، طول عمري بعرف ضميره، طول عمري بعرف ضميره زي ما بعرف كفي. إن كان فرحان اسم الله، وإن كان زعلان يا عين الله، إن كان فرحان اسم الله، وإن كان زعلان يا عين الله، في نظرة واحدة تكفي. ابن الحلال المصطفي، لا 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 لا، الحلو مش عدته ليه والفكر باين عليه، الحلو مش عدته ليه والفكر باين عليه. لو كان جبل نهدمه، لو كان جبل نهدمه يكون تراب رجلي رجلي، يكون تراب رجلي. أصلك لما بتبتسم بوشك تلمي سمسم، أصلك لما بتبتسم بوشك تلمي سمسم، النسمة عليا تنسم وأقول عليك ده حبيبي، وحياة عينيك يا حبيبي ربنا حواليك يا حبيبي يا حبيبي. ابن الحلال المصطفي، ابن الحلال المصطفي قلبه الحنين يدفي، ابن الحلال المصطفي قلبه الحنين يكفي، طول عمري بعرف ضميره، طول عمري بعرف ضميره زي ما بعرف كفي. إن كان فرحان اسم الله، وإن كان زعلان يا عين الله، إن كان فرحان اسم الله، وإن كان زعلان يا عين الله، دي نظرة واحدة تكفي. ابن الحلال المصطفي، غنوا معايا لو سمحت. لا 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 لا. عصفور في جنة هنا، ايه اللي عكر صفا، ايه عصفور في جنة هنا، ايه اللي عكر صفا. لازم نشوف له طريقة، لازم
لازم نشوف له طريقة، لازم يتوح وراي يتوح وراها راهي يتوح يتوح وراي يتوح وراها راهي. عايزين القعدة تحلى والضحكة ترن وتعلى، عايزين القعدة تحلى والضحكة ترن وتعلى، ما في شيء في الدنيا أغلى أبدا عليك يا حبيبي، وحياة عينيك يا حبيبي أبدا عليك يا حبيبي، وحياة عينيك يا حبيبي يا حبيبي. ابن الحلال المصفي، ابن الحلال المصفي، قلبه الحنين يدفي، ابن الحلال المصفي، قلبه الحنين يكفي. طول عمري بعرف ضميره، طول عمري بعرف ضميره، زي ما بعرف كفي. إن كان فرحان اسم الله، وإن زعلان يعين الله، إن كان فرحان اسم الله، وإن كان زعلان يعين الله، دي نظرة واحدة تكفي. ابن الحلال المصطفى. الله يا شمس، الله يا شمس، الله يا شمس. يعني يسلم حسك زي ما قالت سامية. والله سامية طبعا مشرفانا النهارده برضو، وانا هسيبكم يعني احنا الاحتفاليه مفتوحه طبعا لكل حبايبنا وحبايبك نتكلم مع بعض. سامية اتفضلي يا سامية. والله انا مش عارفه اقول ايه، ان انا متاثره شويه الحقيقه. اولا وحشني صوتك قوي قوي يا شمس، يسلم حسك فعلا، ومتاثره جدا لانه دي اخر غنوه سمعتها من عم ابراهيم في اخر زياره زرته قبل ما يتوفى على طول، وكان كله بالرغم من انه كان تعبان ومرهق، وعبير ودنيا كانوا بيقولوا ان هو كان بقاله كذا يوم مش قادر يقوم، فقام وقعد معايا وغنالي وغنالي الغنوه دي، وكانت الحقيقه لحظه حميمه واثرت فيا جدا فعلا، لانه هو حقيقي عم ابراهيم صوته وصوت عوده اقرب حاجه لودني يعني قبل وفاه بابا على طول. وانت عارفه انا قد ايه بحب كل الحاجات، كل شغله اللي هو عامله لبابا، ف يعني اتاثرت قوي ان دي اول اغنيه اخترتي تغنيها النهارده، فزيك ما تكوني فعلا بتعملي الضفيره دي، بدايه الضفيره بقى.